مرحبا حبايبي، شلونكم؟ هنا دا اتعامل واشتريت بعض الشغلات، خضروات، فجل، خس. طبعا اللغة مالتهم صعبة، سنة يلا تعلمت اللغة شوية، مو كلش تعلمتها، وإنما الشغلات البسيطة مال السوق. إن شاء الله أدخل دورة تعليم اللغة بعون الله. شوف السوق هنا مزدحم، كلش ازدحام، الناس كلها جاية تتسوق. طبعا بالنسبة إلي أنا أستمتع من أجل السوق، كلش حلو، يعني هيش تنفتح نفسك على هاي الفواكه، على الشغلات كلها طازج، شي نظيف وحلو ومرتب. شوف شكل الطماطة تجنن شكلها، شوفوا بس شوفوا لي منظر الطماطة شلون حلو يشهي. بالنسبة إلي أنا أحبها أفطر بيها الصبح، كلش نحبها احنا هنا بالبيت، فطور ويا البيض، حتى حجمها كبير. عندهم أنواع، 4-5 أنواع عندهم طماطة. هنا 10 ليرة، يعني 1000 دينار عراقي. بالنسبة للأسعار هسه اختلفت، صعدت، قبل كانت أنسب من هسه. هاي الجوجة يم يم يم، الجوجة أخذت كيلو، حامض، طعمها يجنن. ولهنا وصلنا حبايبي نهاية الفيديو، لا تنسون الاشتراك بالقناة، واني أحبكم كلش هواية. مع السلامة.